هي الموت ديال الناس. ما نتسناو الاخوان يطلعوا باش نهضروا. استغفر الله العظيم. السلام عليكم، تحياتي لكم ومرحبا بكم معايا في هذه الحلقة. إن شاء الله نتكلموا ونتكلم معكم بكل صراحة، بكل وضوح، بكل شفافية. إن شاء الله غادي نقدم لكم واحد الحصة اللي هي الصراحة حصة تجريبية، وحصة يعني تدريبية، وحصة يعني دزت منها. غادي نبارطاجي معكم هاد الحصة إن شاء الله. حاولوا تتفاعلوا مع هذا الفيديو باللايكات، بال partage، يعني شي commentaire زوين كتشجيع ليا ان شاء الله باش نستمر في هذا المحتوى. سمحوا لي الاخوان فيا الناس، ولكن ما كنتش غادي ندير هاد ال live، ولكن يعني الطلبات ديالكم نتوما اللي جاوني في التعاليق قالوا لي ضروري خصني ندير هاد ال live نوضح فيه بزاف ديال الامور اللي بزاف ديال الناس ما عارفينش كيفاش يتعاملوا مع بزاف ديال المسائل اللي غادي نحاولوا نشرحوا على قدر المستطاع ديالنا وبعجالة. ما غاديش نطول باش ما يكونش يعني الفيديو طويل بزاف. لهذا الاخوان، الناس اللي باغا يعني تحاول اللي بدير يعني واحد المحتوى يكون هادف في الفيسبوك، انا كنهضر على الناس المبتدئين اللي هما يلاه بداو بيتعلموا ولا باغيين يعني يولوا يعني صانعي المحتوى في الفيسبوك. غادي نبدا ندير لكم حصص ان شاء الله كل يوم، وعلى حسب الرغبات ديالكم نتوما وشنو بغيتو، واش نسبق يعني المحتوى ديال الفيسبوك ولا نسبق المحتوى ديال اليوتيوب ولا انستغرام. وان شاء الله غادي يكون حصص اللي هما غادي تستافدوا منهم، واللي انا الصراحه دوزت يعني معاناة في هذا المجال ديال الربح من الانترنت. وغادي ان شاء الله نبداو من الحصه ديال الفيسبوك ان شاء الله، كيفاش تنشا قناه او لا تنشا صفحه في الفيسبوك، وكيفاش يعني غادي تطلع هاد الصفحه، شنو هما الشروط ديال الصفحه، شنو هما يعني اللي خصك تنشر وشنو هو اللي ما خصكش تنشر، وشنو هو المواضيع اللي غادي ديرهم في الصفحه ديالك، وشنو هو المحتوى اللي هو ممنوع في الفيسبوك، وشنو هو المحتوى اللي هو مقبول في الفيسبوك. هادشي كلشي ان شاء الله غادي نديروه، وغادي نمشيو بخطوه بخطوه ان شاء الله، حتى ان شاء الله غادي تدخلوا اول دولار او لا اول درهم مغربيه من الانترنت. هادشي شحال من واحد غادي يقول لك هادشي كذوب، لكن لا، هادشي راه واقع. هادشي بحكم التجربه ديالي انا، بحكم يعني الخبره ديالي انا، بحكم الاخطاء اللي طحت فيها، بحكم كل شيء. ان شاء الله غادي تستافدوا من هذه المواضيع ان شاء الله. نتمنى لكم سنه سعيده، وباش ما تمنيتو. اللي مهتم بهذا الموضوع يخلي لي في خانة التعليقات شنو غادي نسبقوا، واش الفيسبوك ولا اليوتيوب. كان معكم عبد الرحيم القادري، تحياتي لكم.